سلام بنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ عواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والسلامة باش ما كتمنوا ان شاء الله. اليوم ثاني في رمضان اختي، والجو زوين تبارك الله، النهار دغيا كيسالي. ايوا قلت نوجد معكم البنات واحد العمارة ديال les quiches اللي زوينة بزاف وكطيب غير في ال air fryer. بالنسبة للناس اللي عندهم air fryer صراحة راه الرحمة ديال الله. ما بقيتش البنات كنحل الفران كاع نهائيا، كنطيب فيه اي حاجة، اي حاجة طيح على بالكم كنطيبها في air fryer. وجدت معكم هاد ال salade اللي كتجي فنه بالفواكه الجافه واي حاجة عندك، ومعاهم هاد les quiches، العمارة ديال les quiches راه كيجيو فنين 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 البنات. المهم العمارة ديال les quiches راه كل واحد وكيفاش كيدير ليها، نتوما حرين تعمروها باش ما بغيتو، ولكن انا هاد العمارة كتعجبني بزاف بزاف، بالاخص الشامبينيون كيجي فيهم واعر. المهم راه بصيله، قطعوا بصيله، ديروا فيها الطون، ديروا فيها اي حاجة. المهم البنات راه هذيك air fryer راه شنو نقول لكم، عملية عملية بزاف، يعني تقدروا ديروا فيها اي حاجة، الدجاج، البيتزا، اي حاجة وليت كنطيبها فيها، ما بقيتش كاع كنحل الفران نهائيا. هناتني في رمضان صراحة، جربتها نهار الاول ونهار الثاني، يعني اي حاجة كنطيبها في air fryer، ما بقيتش كاع كنحل الفران. المهم البيتزا ديالها كتجي فنه، والخبيزات الصغيورين حتى البطبوط الصغيور، الخبيزات البنات راه وليت كنطيبهم في air fryer. دابا نجربهم معاكم. المهم هاد الماركة ديال فينيزي راه زوينة بزاف بزاف بزاف، صدقات ليا الحمد لله، اللهم لك الحمد. زعما ما نقوش عليها البنات. المهم هنا شحرت البنات بصيله مع شوية ديال البزار، مع شوية ديال الملحة، شوية ديال واش نتوما الزعتر الا بغيتو. درت هنا البنات شوية ديال القزبور ومعدنوس، ديروا نتوما البنات بودره، انا ما عنديش. المهم كتخليو هنا كتخليو زعما البصله حتى كتحمر شوية، عاد كديروا نتوما باش بغيتو تعمروها. تقدروا ديروا البنات غير الطون والبيض، كتخلطوا الطون والبيض، اللي بغى يدير شي حاجة يديرها. المهم انا درت هنا كفيته مع بصيله حتى تشحروا مزيان، خاصكم تخلوهم يتشحروا وتحمر هذيك البصيله شوية البنات. من بعد كتزيدوا عليهم شامبينيون طري، ماشي ديال المعلب. صراحة اكتشفت ان هذاك المعلب خايب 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 بزاف وما كيتندغش البنات، كتبقاي تندغي فيه داير بحال المسكه، يعني ما كيتندغش ليك. هاد الشامبينيون طري كتشديه كتشحريه مع بصيله، تشحريه حيت هو دغيا كيتشحر، كتخليه هو الاخر دغيا كيدبل البنات، دغيا كينزل. ها نتوما غيبان لكم هنا نزل صافي البنات. هنايا زدت شوية ديال الكريمة باش تعلق ليا هذيك العمارة. المهم نتوما تقدروا ديروا فرماج بلاصة الكريمة، اللي ما عندهاش كريمة دير جوج فرماجات باش كتعلق لك العمارة. المهم هنايا كديروا غير معلقه في كيشه، كل كيشه كديروا فيها البنات معلقه ديال العمارة. صراحة راه كيجيو فنين فنين فنين. وعرفتي البنات صحاب الناس اللي كيبيعوا les quiches كيبيعوا الورقات البسطيله البنات عليهم الزحام الزحام الزحام. صراحة الا ما مشيتيش في واحد الوقت اللي تاخدي les quiches ما غاديش تلقايهم. وراكم عارفين بالنسبة للناس اللي كيكون عندهم التربية وداك الشيء ما يمكنش ليك تقاديهم. صراحة انا فاش ما كانش عندي التربية كنت كنقاد les quiches غير في الدار، كاع ما كنت كنمشي نتزاحم ولا نشريهم. ايوا الوقت كتحكم عليك البنات، ضروري مرة كتعدي بداكشي اللي كاين. الحمد لله اللي باقي عندنا الجهد، الله يعطينا صحيحتنا يا ربي باش نوقفوا في هذا رمضان، وباش نكونوا ان شاء الله مع وليداتنا ان شاء الله يا ربي. اللي عنده وليدات الله يحفظهم ليه يا ربي. المهم البنات يمكن لكم ديروا sauce béchamel مع الزبدة والدقيق والحليب. انا البنات هنايا ما درتش sauce béchamel، درت غير الكريمة اللي عندي، الكريمة ديال الطبخ ديال اولا، درت انا غير الكريمة ديال الطبخ. المهم صافي درت هنا الموتزاريلا، تقدروا نتوما ديروا فرماج احمر، اللي ما عندهاش فرماج تقدر غير دير تخلط جوج بيضات البنات وتدير معاهم فرماج مثلث وتخلطيهم مزيان مع شوية الزعتر وتخويهم من الفوق، حتى هي راه كتجي فنه وزوينه، déjà مجرباها. المهم البنات حنا غير كن صراحة هاد رمضان اللهم لك الحمد مع التربية وبزاف ديال الحوايج ولينا غير كنسلكو، اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم ديما نعمه يا ربي وحفظها من الزوال. المهم هنا كترشوا البنات شوية ديال الزعتر، رشوا اي منسمات عندكم نتوما رشوهم. المهم البنات انا راه كنصور معكم، وهاد الطبيله هادي اللي دوك الطبيلات اللي كيلصقوا في الحيط البنات نافعيني، نفعتني بزاف بزاف هي فاش كنشقى صراحة. المهم هنا البنات كنستفهم في air fryer، ها نتوما شوفوا راه كتهز تبارك الله، راه كتهز شي 8 بحال هكاك. 8 الحبات اللي كتهز ليا، وكتهز حتى بيتزا مدورة، بيتزا كبيرة حتى هي كتهزها، تهز بيتزا كبيرة، تهز خبيزه مدورة، طيبها خبيزه كطيب من الفوق وكتقلبيها. المهم راه هزات ليا هانتوما تبارك الله. وكديروا ال programme اللي بغيتو هانتوما، راه كاين دجاج، les frites، كرواسون، المهم كلشي كاين هنايا. المهم انا كنستعمل بزاف يا اما ديال الفريت يا اما ديال الفخاد، حيت فيها 200 درجه على 25 دقيقة. المهم انا كنستعمل غير درجه الحرارة، كندير 200 درجه على 25 دقيقة، وكتجيني هذيك ديال الفريت ولا ديال الفخيطات زوينة. المهم شوفوا البنات هما راه تحمروا، جاو فنين غزالين تبارك الله، شهوة منهم، عرفتي ريحتهم طالعه وزوينه. باش زوينة air fryer فيها ديك الفرفاره، ملي كتكون كطيب شي حاجة كتعطي واحد الريحة اللي فنه فنه بزاف. ايوا هادو هما يا اختي les quiches ديالي جاو فنين، والعماره جات زوينة البنات. كنتمناو تجربوا هاد العمارة، كنشارك معكم غير مرة، وما بقيتش صراحة كنلوح في اليوتيوب بزاف. عندي الطريبيه صغيرة، عندي بزاف ديال ما بقاش عندي الوقت صراحة بزاف. ايوا هادشي اللي كاين، قلت ن partager معكم اليوم واخا غير شي حاجة بسيطة. هادشي اللي كاين البنات. هنا البنات كيسحب ليا واش كنت كنصور لكم salade، ولكن لقيت راسي ما كنصور حتى شي حاجة. عاد طليت ولقيت الكاميرا واقفة وعاودت خدمتها. المهم البنات انا لتحت هنا درت مطيشه، درت الخيار، درت تفاح، درت ال mangue، درت l'avocat، درت فرماج حمار. نتوما تقدروا ديروا اي حاجة عندكم، تقدروا ديروا البربه، تقدروا ديروا اللي بغيتو. هنا البنات درت الزبيب، الا عندكم اي فواكه جافة تقدروا تضيفوهم، تقدروا ديروا اللي بغيتو، pistache اللي بغيتو. هنا البنات انا درت الزبيب، درت الكركاع، كتشدوه غير كتفرتوه كتهرسوه بيديكم وكتلوحوا. صراحة راه هاد ال salade جات فنه وكتجي واعرة واعرة، غير هو ما ديروش الغلط اللي درت انا البنات. درت قطيره الحامض، حيت على حساب الناس اللي ما تياكلوش الملحة، عندي ناس ما كياكلوش الملحة، داكشي علاش قلت غير قطيره الحامض حسن من الملحة. ساعة جات داك الحامض عطاني واحد الحامض محمضه بزاف، من الاحسن ديروا قطيره ديال قريصه زعما ديال الملحة. وهادشي اللي كاين. هنا البنات الصوص ديالها درت دانون مسوس مع معلقه صغيرة ديال الموطارد، مع تقريبا جوج معلقه البنات ديال الزيت البلدية. غتطربي كلشي مزيان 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 وترشيهم فوق منهم، ديري رشيشه. المهم درت هنا رشيشه ديال البزار حتى هي، وانتم تقدروا ديروا في الصوص اللي بغيتو، تقدروا ديروا غير زيت البنات، زيت البلدية وشوية ديال المليحه وشوية الحامض هكا، ولا الخل ديال الشلاضه صافي، وترشوه بحال هكا. جات زوينة، وتقدروا تخليوها كاع بلا هاد الصوص، بلا دانون، بلا حتى شي حاجة، حتى هي كانت غتجي حسن. المهم كنتمنى الفيديو يعجبكم، وكنتمنى هادشي اللي وجدت معكم يكون عجبكم. صراحة هاد ال salade حمقاتني انا، فيها هانتوما، فيها الفرomاج، فيها كلشي، فيها l'avocat، نسيت ما قلت لكمش البنات l'avocat حتى هي، مطيشه. المهم اي حاجة طيح لكم على بالكم كاينه تما، زوينة صراحة وبنينه وخفيفة. ما بقيناش كنكثروا اختي، بارك علينا غير شوية الماكلة، ما نكثروش علينا حتى كنولوا نتقفلوا. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا ربي، تحفظنا يا ربي وتحفظ وليداتنا وليدات المسلمين اجمعين، والله يقبل منا يا ربي الصيام، ويقبل منا ومنكم يا ربي يا كريم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.